عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تمازل في اللوان. اليوم ان شاء الله غادي ننزل لكم واحد البسطيله د الحوت، غادي نديرها لداري وقلت انا نشاركها معكم ان شاء الله، علاش لا. ها هي البسطيله، ها هما الصوالح راني حطاهم وجداهم، ولكن دائما تندير لكم فيها شي حاجة جديدة، عمرني ما كندير وحده بحال الاخرى. هي في داك سميتو الديكور ديالها كيفاش كنجمعها، هي كل وحده مهم كندير لها طريقه مختلفة على اللي قبلها وصافي. وقبلوا علينا، نتمنوا يعجبكم حوايجي ان شاء الله بالصحة والراحة. عندي هنايا الحوت الابيض ولا الكولا، ها هو هنايا 2 كيلو، وهنايا عندي كيلو شي حاجة ديال الكالامار، ها هو باقي ما قطعتوش، وعاود بحال هكاك حتى هو ديال ال crevettes grises. هذا راه تيجي زويون وغليظ وتيحمر الوجه، يعني الكروفيته ديالو راه مزيانه تبارك الله، كبيرة كبيبرين هكا ومنقي وكلشي مصاوب. وها هو الفرماج، درت 3 د الانواع د الفرماج، هذا الفرماج الاحمر وهذا الموتزاريلا وهذا واحد الجبن طلياني فيه منسم بالفلفله حمراء. كل واحد يدير على جهدو، اي حاجة كنقولها لكم راه ماشي كنحدد لكم المقادير، نتوما ديروا الجهد اللي بغيتو. هذا شامبينيو كحل راني رطبته، غير خنيشه وحده sachet واحد. وهنايا شرموله د الحوت، هذه راه يسحب لي كنصور وما صورتهاش، درت فيها غير الربيع والثومه وال cornichon والعطريه د الحوت وشوية ديال الفلفل الاحمر، ما كثرتش بزاف، وشوية د عصير الحامض. هذا ما كان ان شاء الله. وغادي ندير البيشاميل حتى هي، ها هو الحليب والزبده غادي نديرها معكم سهلة. وهذا البورو راني قطعته رقيق هكا، غادي نشحرو ان شاء الله، ها هو. وهاد الزويته راني دايرة فيها العطريه د الحوت وشوية ديال la sauce soja، خلطتها فيها غير باش دير لي تطلق لي اللوين ملي نكون كندهن بها يحمروا الحوايج دغيا دغيا ان شاء الله. وهنايا راني ما جايباش الورقة، دايرة التريد، راني داري كنصاوب معكم حتى البسطيله اللي فاتت راه درتها بالتريد. التريد راه كيجي زوين احسن من الورقة، لانه معجون بالدقيق الفينو ولا spécial ولا، ها هو زوين تيجي. زعما انا تيكون عندي في ال congélateur، انا ما خرجتش كاينه الشتا وكلشي، راني جبت كلشي حوايجي يعني كنوجد. هذه اللاطه راني درت لها الكاغط هنايا باش نخدم بها، وحويجاتي ها هما. ايوا مرحبا بكم. نبداو الفران راني شعلت ويسخن باش غير ندهن الحوت بالشرموله نخشيه في اللاطه في الفران، ما غاديش نديرو انايا مقلي ولا كما مداري كندير في الفران. كنفضل انه يكون ناشف داكشي، ما عنديش مع القليان ديال القلي كيجي بنين، ولكن الناس بزاف كيتفاداو الزيوتات وداكشي. ايوا صافي، ها هو الكالامار قطعته بهذه الطريقة صغيور كارويات، ودرت له شوية الشرموله، ها هي غادي نخلطو معاها ونشحرو. وهنايا راني شحرت ال poireau وزدت ليه داك ال champignons noirs وزدت ليه شوية الشرموله حتى هما، غادي نحركهم باش غادي نخدم بيهم. والبيشاميل حتى هي وجدناها، ها هي. وها حنا معكم ان شاء الله شوية بشوية نديرو كاع المراحل ان شاء الله. درت غير شوية الزيت هنايا، دهنت هاد ال papier sulfurisé باش ما يلصقليش فيه الحوت ان شاء الله. ها هو الكروفيت تا هو درت له شوية باش نشحرو، ولا الحوت ثاني عندي ندوز ليه شوية بشوية، ندوز ليه الشرموله كاملة ونحطو باش يدخل الفران. وغادي نقطر عليه شوية زيت الزيتون من الفوق حتى هو باش ما يجيش شاحت بزاف. هكا بشوية بشوية تندوزو الحوت اللي عندنا كامل، اللي مقطع صغير واللي مقطع كبير كيف كيف، كله نسرحوه في الصني ويطيب في الفران. تيجي زوين ما تيجيش فيه ليدام كاع. هكايا وصافي. ندخلو الفران منين يطيب ان شاء الله، ونشحر هاد الكروفيت حتى هو نخرجو ونتلاقى معكم. ها هي هنايا درت شوية ديال الزيت والزبده وشوية ديال ديك الزويته الحمراء اللي درت فيها الهريسه العطريه ديال الحوت، درت شوية هنا لتحت راه سخن. هاد الشعرية الشينوا كبيت عليها الماء طايب وطحنتها في ال hachoir، ما لقيتش نقص ولا ندوزها في ال hachoir، حتى هي راه كتجي مزيانه. ها هي دركا غادي نسموها ونشحروها، نديرو لها الحوايج باش نديرو. هنا درت 4 المربعات الشعرية ديال الروز، ماشي ديك ديال الشينوا البيضاء، هذه ديك الحمراء ديال الروز. المهم ها هي هكا راه كنبنوها نقادوها راه كتجي زوينة. نزيدو لها عاد حاجات اخرين. شنو غنزيد لها؟ غنزيد لها ال champignons وال poireau مشحرين، واللي بغى يزيد حتى الزيتون يزيد في هذه المرحلة باش تجي بنينه وصافي. وحنا غاديين دقه دقه ان شاء الله. هذا الشامبينيون مشحر بالزبيده حتى هو وشوية من السم، وزيد عليه هذاك ال champignon noir، poireau و champignon noir مشحرين. ها هما حتى هما فيهم العطريه ديال الحوت وكلشي، راه هادو كيجيبوها زوينة بنينه وزوينه، ما تبانش كاع باللي الشعرية بزاف. ماشي ديروا كيلو ديال الشعرية وديروا من السماش مزيان، هي كي تكون من السماش مزيان ما كتجيش بنينه، كتجي باينة. ملي تكون من السما كاع ما ديوهاش فيها. بسم الله اللهم يسر. انا قلت لكم هذا التريد كان عندي في ال congélateur، تبارك الله زوين. المهم اللي عندنا نخدمو به الورقة واخا نقطعها، كنشتي شحال من خطره كنحصل فيها وكنسلكها. واش غادي ديري؟ بنادم عاود ما يضيعش. شوفوا تبارك الله هو كي داير، ها شوفوا واخا نقطع كله غادي نقادو. شوفوا التقرميله ديالو راه احسن من ديك la pâte à filo ان شاء الله. انا درت بعدا هاد وحيده هنايا، نزيد لها باش نقادهم، باش نفرش القاعة ديال البسطيله باش. المهم ها هما شحال من وحده حلولين كلهم غادي نسلكو بهم ان شاء الله. صافي هذا كلشي محلولين دابا، فكوك هذا الشيء واخا. المهم هذا بعدا اللي فكيت دابا، اش غادي ندير؟ الطريقة بغيتها غير هكا، وهنا خاوي هنا خاوي، نعمرو حتى بالخص وشي مطيشات cerises ولا طريفات الفرماج ولا اللي بغينا، المهم اللي بغينا هكايا. خصنا نجيبوها نيشان هكايا مقاده، ونبداو نحطو هادو هكايا. باش انا بغيت غير هكا، هاد الوسط بغيتو خاوي. المهم حنا غاديين. وهاد التريد ما تحيروش معاه راسكم بزاف، لانه هو كيكون اصلا مدهنوه مدهون، ماشي غير هكايا مخلينو هكا ناشف، ما يتمكنش راه مدهون. المهم انا غادي هكايا بشوية بشوية ونزيد، حيت رقيق بزاف حتى نقد اللي بغيت ان شاء الله. شوية هكا بزاف. حبيبي كنظن بانت القضية كيفاش. ساهله ساهله، نغيروا من الشكل اللي كنديرو ديرو. اللي مقطع بزاف واخا نديروه غير في التفريشه راه ما تيبانش، راه هادشي تيجي رقيق لانه تبارك الله داير. شوفوا كيفاش داير، قلت لكم شحال بصراحة. شوفي يديا بحال ال pâte à filo بحال هكاك، ماشيش بزاف بحال بزاف. والطريفات اللي كيبقاو لنا بالطبع ما نضيعوهمش. هذا غادي نحلوه هكا، هادشي راه غنحلوه ونسدوه. كنقول لها انا بسطيلات بحال la couronne ولا سفنجه ولا المهم حاجة هكا. ها هي الشعرية مقطعه صغيرة في ال hachoir، ديروها في ال hachoir راها زوينة، كتقطعها مقاده بلا ما تمحنوا بلا مقص. هذه حتى هي فكرة زوينة. وهذا الشيء تحرات وكلشي غادي ندورها نقادها على بسطيله كلها باش تجي قد هاد البلاصة قد هاد البلاصة، ما يجيش شي فايت شي، يجيو قادين. هذه هي التفريشه الاولانية. كملنا بها، تبركوا عليها باش تاخذ حتى هذيك الجلسة ديال البسطيله تجي مقاده. الدجاج فيها شوية اكثر، ونبداو نزيدو شوية الفرماج تجي مهلكه. وحتى حاجة اخرى نفيدكم بها، هي راه كتكون اقتصادية هذه على بسم الله. هذا الكلامار كلشي هادشي كما شفتوا راه منسم ومقاد ومسحر على حقه وطريقه باش كلشي يجينا بنين. الحاجة اللي نديروها غير هكاك ما كتجيناش. بسم الله. انا نسيتها ما درتهاش. هذه البيشاميل باش تجينا معلكه هكا، ما درتهاش فوق الشعرية. هادشي ما كان عليا نديرها، ولا الشعرية ديال الروز كان عليا نديرها ما درتهاش، ماشي مشكلة. ثاني هذا الريحة داير. والحوت انا ديما تيعجبني نخليه كبير باش يبان. طيبناه في الفران صافي، خليته برد. دوروا على هذا كله باش كاع الناس اللي جالسين على الطبلة كلشي يلحقهم حقهم من كلشي ان شاء الله. ربي صحتهم وراحتهم اللي غياكلوها. هاد البيشاميل راه غير ديال نص لتر د الحليب، المقادير ديال نص لتر د الحليب. انا درت لنا خير الله، انا غير نسيت ما درتهاش لتحت. غادي تبدا طيب، غادي يهود كلشي على بعضياتو وتجينا معلكه ومغسله. بسم الله. شوفي ولدي تا هو اش يدير. خاص ندير شي حاجة، نزيدو لها شوية الفرماج. ندير البيض الكولا ضروري هادي باش تجلس لنا وما تتحركش تلصق، هي ضروري البيض. كندير بلا بيض انايا زعما كاين دائما ما على باليش بالبيض، بصح هادي بدات باش تبقى مجموعة قابطه راسها مع الحاجة اللي كانت غير في الدار، ما كنضطروش زعما. ضروري نديروا لها البيض ونشدوها مزيان وداكشي، مع كنجبدوها حنا من الفران كنحطوها فوق الطبلة تكال وداكشي الضيافة هادي. بصح الا كانت غادية كنتو غاديين بها شي بلاصة ولا، ضروري البيض باش ما تفرتك لكم ما دير لكم الحشمة. حسن ها هكذايا راه غادي نشف عليها البيض وغادي تحمر به وكلشي بشوية بشوية. هاد الوريقات اللي هنايا حتى هما نديرو لهم باش يجيو قابطين في بعضياتهم هكا. وهاد الطريقة راها كتنقص عليكم المقادير اللي غادي ديروا بزاف، بحال دوك الحوت دوك البسطيلات الاخرين اللي انا دايرهم فيهم double ديال هاد المقادير ولا اكثر، عاد اكثر من ال double ديال هاد المقادير. الناس اللي يكونوا كثار يكونوا تبارك الله وكالة، دابا هذاك الشيء كنديروا هذاك الشيء، ولكن احسن ما نضيعوش ما يبقالناش. ملي كنديروا هاد الطريقة راه هنا كله خاوي، ها ناقص عليكم المقادير ديال هنايا. ملي كنقطعو rondelle هكا tranche هكا ينقاد، كنحطو للناس طبله ولا لولادنا ولا العزاز علينا اللي كان. المهم هذا راه ناقص لكم هنا واحد الكمية خير الله. ما تديوش على ولدي راه ونسنا مساهم ولا مساهم معانا في هذه القناة. قال لك كتشوفونا كنديرو راه هو كيعاود. والريح حتى هو الله يعطينا بركته، الله يعطينا شتا على قد النفع يا ربي. هكا وانا غادي نعاود نحل وراقي اخرين باش نغلفها من الفوق ان شاء الله. هكا نلمطوها بشوية بشوية نعطيوها الخاطر، راه كلشي كيتجمع هادشي في الطياب كيجي غزال. حتى هاد الورقة غادي تجيكم زينة باش ما درتوها، حتى هاد الورقة العادية ديروا لها شوية من هاد الزويته، حيت هي منسمه العطريات الحوت هذاك الفوق يجي مناسم وزوين ومقاد. هكذا كلشي خشية من تحت معليش. كنطلع لا صافي هكايا نقادوها على قد الفورمة اللي بغينا، يعني نقرصوها مزيان ولا نخليوها طالعه كما بغينا. وداك العويد بالطبع ما نساوش نتقبوها باش ما ترتقش هذه القطعة بزاف. حتى انا هذوك التريد اللي خرجت بغيت نستافد به كله باش ما تضيع حتى حاجة. غادي نحيد الزلافه ونكمل. بزاف هادي هانتوما الزلافه. ودابا هادشي كله نديه في البيض هكا ولا نجمع البيض. دوزت عليها البيض كاملة، وهنايا ها هويا حتى هو درت له البيض راه غادي كلشي يلصق. هنا شنو غادي ندير هنايا؟ هذيك الورقة اللي كانت مقطعه لي وهذاك الشيء كله ها هو غادي نخليه هنايا خلاص باش يجيب لي هاد البلاصة مهزوزة. علاش نحط الديكور ديالي تجيني مهزوزة هكا كي الوريده، نحط الديكور يجيني مرفود ما يجيش غارق تما ليا نبقى حاصله كيفاش ندير لها باش نقاد زعما. صافي غير بيضة وحده، هذه بيضة وحده درنا بها الكولا البسطيله كاملة وصافي. دابا غادي ندخلوها الفران ان شاء الله. بسم الله. ها هي البسطيله كملتها، راه غادي نحطها لكم في القناة حتى هي راها مصاوبها كلها بالتفاصيل، غير ال finition هاني فينيتها دابا. ها هي قدامكم، نتمنى تعجبكم ان شاء الله. بالصحة والراحة الجميع، وانتي قربي الصح زوافو الكيد لهنا. الى الفيديو القادم ان شاء الله.